القدر يا صديقي يجمعنا من جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هدخل في الموضوع على طول. الأهلي النهارده لعب سيراميكا في ماتش هقسمه لك لثلاث أجزاء. هقسمه لك ل 20 دقيقة أولانية. الأهلي حلو قوي فيه. الأهلي بيضغط والفرقة فايقة والثلاثة بتوعك، ثلاث نجوم بتوعك فايقين فوقها يعني غير العادة. يعني أول مرة أشوف زيزو وتريزيجيه وبن شرقي في الحالة دي. أول 20 دقيقة فاكر. أول 20 دقيقة وركز معايا. النهارده ابتدينا بضغط عالي، الفرقه حلوه، الفرقه فايقه، بنضيع. ياسين مرعي بيضيع واحده، الكوره الثانيه زيزو بيضيع واحده، واحده اوفر ملوش حل، تريزيجيه بيقطع جون. قلت خلاص افنش اخلص الماتش بدري بدري، لا. يستروب عنده راي تاني، راح خد فرقتنا ورجع بيها. طب ليه؟ طب ليه؟ طب ما انا شايف سيراميكا واقعه، ما انا شايف خط دفاع سيراميكا متلخبط وانا بضغط. انا ضغطه وهو متلخبط، ليه ما اضغطش اكتر واخلص واجيب التاني وما ادخلش نفسي في الموال ووجع الدماغ اللي جبته لنفسي طول الماتش ده بقى؟ ليه؟ يعني ليه بعد ما جبت الاول انا رجعت في نص ملعبي ولا اجرد اشاره على خط النص وفرقتي كلها ورا، واديتهم الثقه وخليتهم احسن ومسكوا كرة عليا، وبقيت انا واقف متلخبط ونص ملعبي بقى فاضي. نص ملعبي النهارده مروان. مروان انت وحش قوي مروان. مروان انت قراراتك كلها غلط يا مروان، الا اذا الكرة بتاعت الجون التاني اللي احنا هنجيلها بس. قرارات كلها غلط، ميس باص غريب. ميس باص غريب. يعني انا بلعب، المفروض بلعب بمروان وبتيانجي جنب بعض عشان ادي حرية للناس اللي قدام دي، محدش يدافع. اضغط من قدامه ومحدش يدافع، خلاص انا مأمن باتنين صدادات. النهارده ديانج عمل ماتش عالمي في القطع، بامانه. نقول اللي لنا ولا علينا، ديانج النهارده عمل ماتش في القطع غريب. وفي كل كرة اتفرج على الماتش، في كل كرة، في كل، هو في الكادر، هو في الكادر. مروان كل قراراته غلط، كل قراراته غلط. النهارده حتى في الشوط الثاني في عز ما احنا مضغوطين واللعيبه بتاعت سيراميكا علينا، كرة نزلت له على خط ال 18 عندهم، عمل كرة غريبة، شاف عفاريت، بيلعب ملايكة راح حطها، عمل اوفر مفيش حد اصلا جوه. دي كرة من وسط كور كتير عملها في الماتش. مروان عطية علامات استفهام غريبة، وحش قوي. عم يسترب، انت شفت ايه في كوكا؟ انت شفت ايه في كوكا في الكام ماتش اللي فاتوا اتلعبوا؟ انا عارف اللي انت كله هيقول لي يا عم يا فريد ما كوكا زي يا عم، بس شكري باك شمال. يعني شكري مكتوب له في بطاقته المهنه باك شمال. العب بالباك شمال اللي عندي، العب بالباك يا عم، يمكن تفلب بواحده ويعمل اوفر. كوكا مفيش، كوكا وحش. تعالى بقى نيجي بقى للجوز، بقى جوز الاسلوب بتوعنا. عندك غيرهم؟ ما عنديش غيرهم. هم احسن ناس ويشيلوا الاهلي؟ لا مش احسن ناس ويشيلوا الاهلي. اه دي انت كنت بتقول على ياسين، لا ما ياسين محتاج مدافع كبير جنبه يفوقه، وياسر محتاج مدافع كبير فوقه جنبه يفوقه. يعني الاتنين دول ما ينفعوش جنب بعض. ده محتاج مثلا واحد زي عبد المنعم، محتاج زي حجازي، محتاج شخصية تفوقه، ايا كان ياسر او ياسين. اما الاتنين جنب بعض مفيش. الاتنين جنب بعض ما بيكلموش بعض، الاتنين جنب بعض سرحان ما بعده سرحان. النهارده الواد مروان عثمان قسما بالله من اول الماتش قلت الراجل ده يعمل لنا صداع. هو بيتحرك في كل كوره وبيضغط، وهو اللي كان باين وسطيهم في سرحان ما بعده سرحان. اتضربنا جزء سردباكات بكوكا بهاني، الدنيا كلها كانت في وادي. مروان عثمان انفرد بالشناوي وحطها جون حلو قوي. ليه؟ ليه؟ عشان انت رجعت دفعت. ليه؟ عشان انت كان عندك فرصه تخلص الماتش بدري وقلت لا انا هرجع، انا هرجع ادافع. وخلي بالك لو انت بتتفرج وبتركز، ده اسلوب الراجل ده. الراجل ده بعد اول جون بيرجع يدافع، غير كولر. يعني كان بيعيب كولر، كنا احنا بنقول ان يعيب كولر اللي هو بيضغط شوط اول بس 45 دقيقه. لا الراجل ده لا، الراجل ده لو جاب جون بعد اول 5 دقايق يرجع يدافع، لو جاب جون بعد 10 دقايق يرجع يدافع. ده اسلوبه.
دي فكره بقى كنت عايز اكلمك فيها. المدرب المصري اللي معاه اللي هو عادل مصطفى، هو الراجل ده ايه شغلته؟ الراجل ده شغلته ينقل الثقافه وينقل الحاله بتاعت الاهلي، ويعرف المدير الفني الاجنبي ده يعني ايه اهلي، ويعرفه قيمه قيمه ومستوى منافسينه. لا دي سيراميكا، لا انا قادر اضغط وقادر اخطفهم وقادر اخلص الماتش بدري بدري. ده مش ده مصدر الدوري وكل حاجه، بس انا قادر دي وظيفتك، دي وظيفتك من وظايفك، دي وظيفتك. بلاعب مثلا المقاولين، لا اضغط وخلص الماتش بدري بدري، الفرقه دي ما بندافعش قدامنا. هكذا بتروجيت، هكذا لا بيراميدز، لا فرقه قويه. لازم تعرفوا مستويات منافسينك. معلش خرجت بره الماتش، بس برضو دي حاجه بتضايقني عشان بحس ان المدير الفني الاجنبي مش مقدر الاهلي ومش مقدر احنا بنلاعب مين. نزلنا الشوط التاني بتراجع غريب، نزل طاهر، نزل عبد القادر. احنا دلوقتي بندافع وبنلعب على التحولات، ليه استعجل في خروج زيزو؟ يعني خلاص ربنا كرمنا بجون تاني، كرة حلوه من مروان علقها بن شرقي وجريديشار قطع، والجون حلو والدنيا مية مية وخلاص بقيت 2-1. انا دلوقتي راجع في نص ملعبي، ليه اخرج اسرع لعيب عندي بيعمل تحول؟ ليه خرجه؟ ليه لما قررت والقدر خلى جراديشار يتصاب اللي عليه برضه علامات استفهام، وهنرجع بس مش وقته، احنا بنتكلم برضه في كام ماتش قريبين هنلاعب الزمالك، فمش عايز نفتح المواضيع الكبيره. ليه طاهر؟ ليه طاهر؟ ليه مش بن شرقي فيرويد؟ يعني ليه ما جربش بن شرقي وفي حالته النهارده؟ والتلاته انا بقول لك التلاته في عز ما هم فايقين انت قررت ترجع تدافع. ليه مش بن شرقي فيرويد؟ شفت ايه في طاهر كويس؟ ايه الرعونه دي؟ ايه عدم بقى عدم الروح اللي بقت في الفرقه الغريبه؟ يعني انا مضغوط من سيراميكا الشوط الثاني في اخر 10 دقايق، ضغطني وطني كل واحد جاي معدي، الاوي بيشوط ومش عارف مين جاي يشوط، وعثمان بيشوط وموكا بيشوط وكلها عماله تشوط، وانا بقطع الكره فبعمل تحول، فانت تروح في انفراد خلص الدنيا يا عم طاهر. رايح اخر نقطه ناحيه اليمين يحجز على الكره ومستني حد يجيله. بعد منها كله برضه عمال تطار. علي ماهر كمان بينزل يشوط علينا. عبد القادر رايح هو والجون. ليه؟ ليه ما خلصش وانجز واخلص دنيتي؟ جبت التالت خلاص الدنيا ماتت. عارف اللي انت قاعد مستني الكرة ليه؟ الكرة بيلين بتاعت ياسين مرق اللي جاب في ايده بيلين. بيلين بتاع الكوكا، لا مش بيلين، بس بما يرضي الله بتاعت ياسين مرق بيلين. ما تقولش اوف سايد، حاجه ما حسبش اوف سايد. محمد هاني اتفرج على الحلقه، انا قعدت بص ادور ساعه عشان اشوفها. محمد هاني اخر واحد في الملعب، محمد هاني اصلا على خط السكس ياردة بتاعنا، اخر واحد في الملعب. بيلين. بس مش مشكلتي انا، مش بتاعتي انا، دي بتاعت حكم. روح بقى حاسبي ان اروح اشتكي، مش قصتي. انا قصتي انا مغلوب ورحت بانفرادين اخلص الماتش. النهارده الزمالك لعب بيراميدز في ماتش، لو بصيت على عيني هتعرف ان انا كنت نايم. غفلت في الماتش 3 4 مرات، مفيش حاجه، مفيش كوره، مفيش اي حاجه. الزمالك قدر يخطف الماتش ببلينات عشان ربنا يجمعنا بيهم تاني. هرجع واقول لك نفس الكلام اللي قلت لك ساعه ماتش الدوري. اكسب الماتش، ترجع بالسوبر، تموت كل اللي فات، بس ابني على الموتوشه دي. فين محمد عبد الله؟ ليه ما شاركش محمد عبد الله النهارده؟ يا عم اللعيب الوحش ما تشاركوش. طاهر اكس ما تشاركوش، وحش، ما شفتش منه حاجه. مش وقته تقطيع ومش وقته كلام كتير. بس عايز اقول لك الماتش الجاي مهم، وهتلاعب الزمالك، وانا كان نفسي نلعب الزمالك، مش عايز نلعب بيراميدز. حتى لو بيراميدز وحش مش عايز اقابلها. ابتدي صح، اضغط صح. نقطة ضعفهم هي فرقتهم هي كسبتهم وقادر تكسبهم تاني وتبني عليها. ان شاء الله اللي جاي خير، ان شاء الله نرجع بالسوبر. سلام.